وقع لنا مشكل كبير الاصدقاء. كنا دايرين مع واحد الناس باش غناخذوا عندهم الدار ونديروا فيها العرس. مين جينا لقينا حتى حاجة ما واجدة، خواو بينا في الدقيقة 90. الحمد لله واحد الناس هنا في الدوار اللي عندهم احسن دار واكبر دار قالوا لنا شوفوا ما تفقسوا، ما ديروا في بالكم ما والو، حنا غنعطيوكم الدار، حنا غنوجدوا لكم كل شيء، نتوما غير بقاو لينا على خاطركم. ديك الايامات وحنا كنتمشاو بانت لينا دار حداهم كتبان مخربه ومهجوره ومظلمه. قلنا حنا واش غنديروا العرس في بلاصة اللي زعما مهجورة وهذا؟ ما جاتش. قالوا لنا لا راه ساكنين فيها الناس، راه غير كتبان مخربه بحال هكاك حيت الناس اللي ساكنين في ديك الدار راه شوية هبل. حنا معيطين لهم حتى هما جاو كبرنا بهم. كيغوتوا دابا. ها شتي هما كيغوتوا ما انا قلت لكم ما تعيطوش لهم، هذوك ماشي وجوه عراضات، راه غير مبهدلين وغادي يبغيو يخسروا لنا الحفلة وانتم ما كتسمعوش. عرفتي ما كيعرفوا يهضروا، ما كيعرفوا يتصرفوا، كيقولوا شي هضره خضراء للناس اللي جايين حنا عارضين عليهم. كنوريوهم طواليت فين جاو كيمشيو للصالون. الحمد لله حيت حنا مالين العرس زعما ما بغيناش نديروا الشوهه ولا شي حاجة. صافي دوزنا داكشي باش ما عطا الله، وصراحة الله داز العرس زوين، داز كلشي على خير. المشكل اللي وقع لنا في الاخر هو صونا علينا مول الدار قال لنا اش هادشي، راه الضياف ديالكم الناس اللي جاو راه كرفصوا لي الدار، لقاو لي شي حل. قلنا ليه اش غنديروا لك دابا، راه دوزنا العرس راه عطينا اتساع. صافي راه قضينا غرض. قلنا ليه واش انت غير اللي قال لك خلي داك خليها. والله انت ما عندك ما يدار. ايوا دابا اكيد عرفتوا شكون هو مول الدار. وما هادشي كامل ما دير خير ما يطرا باس. زيد زيد.